وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. النهارده ان شاء الله بقى هعمل لكم حاجه حلوه جدا وبتنفع في المناسبات السعيده. هعمل لكم النهارده ان شاء الله طريقه التورته. طبعا كلنا بنحب نعمل تورت واسعارها غاليه جدا بره في المحلات. النهارده بقى ان شاء الله انا هقول لكم على حاجه حلوه جدا تريحكم بقى من موضوع الكيكه الاسفنجيه والكيكه اللي بتهبط، ومحدش عنده الصينيه بتاعت الكيكه الاسفنجيه اللي هي حيطانها عاليه دي. هعمل بطريقه جديده النهارده، طريقه الديسكيت. طريقه حلوه وجديده وسهله وللناس المبتدئه وبناتنا اللي لسه متجوزين جداد. هيعملوا كل يوم تورت بقى، هيستسهلوها. حاجه حلوه جدا ومقاديرها جميله وبسيطه وما فيهاش بقى نفس البياض من صفار وكده، لا طريقه حلوه جدا. بس عايزاكم تشوفوها معايا لاخر الفيديو عشان تعرفوا انا هعمل ايه. دلوقتي انا هوريكم هعمل ازاي الكيكه، وبعد كده هوريكم ازاي هزوقها، واحنا ماشيين هقول لكم ايه الحاجات المهمه اللي لازم ناخد بالنا منها واحنا بنشتغل في التورته. اولا مقاديري النهارده سهله وبسيطه جدا، ومش هفصل البيض، لا البياض على الصفار كله مع بعضه. عندي هنا 4 بيضات عليهم رشه فانيليا كده زي ما انت شايفه في درجه حراره المطبخ. ما تطلعيهمش من الثلاجه وتعملي تشتغلي بيهم على طول، لا يكونوا ايه في بره الثلاجه يعني ساعتين كده ولا حاجه. وعندي هنا كوبايه دقيق وعليها معلقه بيكنج باودر صغيره. الكوبايه دي انا اللي معايره بيها اهي، شايفه الكوبايه دي انا معايره بيها كل حاجه. لو عندك مج زي ده كده تعايري بيه. الدقيق اللي انا مستخدماه ده دقيق عادي مش دقيق سبونج اهو. بص النوع اللي انا مستخدماه اهو، مكتوب دقيق بيتزا ومخبوزات، يعني لكل الاغراض. يعني انا مش جايبه دقيق مخصوص، ده دقيق عادي. ودي برده من مميزات الطريقه دي، انك ممكن تستخدمي اي نوع من انواع الدقيق، ما ترتبطيش بحاجه معينه. يبقى دي عندك كوبايه دقيق عليها معلقه بيكنج باودر صغيره. والدقيق ده انا نخلاه مرتين وثلاثه واربعه بمدخل صغنن كده او مصفى صغننه عشان ادخل في الدقيق هواء. ودي كوبايه سكر برده بنفس المج ده معايرها. وعندي هنا في المج ده ربع كوبايه ميه. وعندي هنا بقى اهم حاجه في الوصفه النهارده معلقه محسن جيلي. محسن الجيلي ده هو اللي هيرفع لنا الكيكه، هو اللي هيخلينا ما نستخدمش موضوع فصل البيض بياض من صفار، وهو ان شاء الله اللي هيدينا دي كيكه ناجحه وتقعد معانا بقى. لو قعدت معاكي في الثلاجه يوم واثنين وثلاثه واربعه هتلاقيها ما نشفتش معاكي ان شاء الله. محسن الجيلي ده بيتجاب من عند مستلزمات الحلواني او من عند العطار، دلوقتي متاح. هتجيبي ب5 جنيه كتير جدا، دي معلقه كبيره. تمام كده؟ يلا بقى شوفي معايا هنعمل ايه. من مميزات الطريقه دي ان كل المكونات تتحط على بعضها، مفيش ترتيب. هوريكي دلوقتي نعمل ايه. دي بقى للناس اللي ايه اللي لسه مبتدئين في التورته وحابين يعملوا حاجه حلوه وبتطلع نتيجتها ممتازه. نحط البيض، نحط السكر. مفيش على فكره ماده دهنيه خالص، انا ما نسيتش ولا حاجه، مفيش زيت ولا اي حاجه في الوصفه دي. وكل المكونات هتتحط فوق بعضها. شوفي معايا كده. دلوقتي بقى هحط الايه الدقيق والبيكنج باودر. ما نخافش ولا حاجه نقول ايه ده كيكه هتهبط، لا هي الطريقه دي كده السهل الممتنع، طريقه ممتازه. هحط دلوقتي معلقه المحسن اهي، محسن جيلي معلقه كبيره، ومعانا ربع كوبايه الميه. هفضل بقى اضرب في المقادير دي كلها حوالي 10 دقايق ربع ساعه لحد ما تدينا حجم عالي ولون ابيض. كده خلاص اهو يا جماعه، شفتوا خلصنا اهو. شفتوا القوام واللون بقى عامل ازاي؟ طبعا لو احنا ما استخدمناش محسن الجل استحاله تحصلي على القوام واللون ده. دي اهميه محسن الجل. انا ضربتها حوالي ربع ساعه لحد ما ادتني اللون ده والقوام ده. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ هنجيب صاج 30 في 40 اللي هو ده كده، ده 30 في 40. ده سعره رخيص مش غالي، يعني مش هتلاقيه ب 20 25 جنيه، بس لازم يكون عندك ضروري تستخدميه في مخبوزات وفي حاجات تانية كتير يعني. حطيت فيه ورق زبده كده ودهنتها سمنه، وهنزل بقى كده. دهنتها زيت ولا ايه؟ هنزل بقى كده. شفتوا قوامها عامل ازاي؟ حلوه جدا اهي، عامله زي الكريم شانتيه كده. حد يقول لي طب ازاي احنا هنعمل تورته من الصاج المستطيل ده؟ انا هعمل النهارده تورته مربعه او مستطيله، مش هعملها مدوره، وهقول لكم برده لو عايزين تعملوها مدوره بالصاج ده تعملوها ازاي، مفيش مشكله برده. ده الجديد بقى النهارده ان شاء الله، طريقه جديده وحلوه وسهله. انا بسهل عليكم بقدر الامكان، بعمل لكم طرق بسيطه وحلوه
وسهل تعملوها في البيت. خليكم معايا بقى كده، لازم دي تتفرد كويس كده لانها الشكل ده هي تخش عليه الفرن اهو يا جماعه. خلاص انا سويتها اهي. لازم يكون السمك متساوي في جميع الاطراف عشان تطلع مظبوطه. اللي ما عندوش القطعه دي ممكن عادي بمسطره حتى من بتاعه الولاد، اغسلها كويس واشتغل بيها عشان تسوي السطح كده. دلوقتي بقى انا هدخل دي ان شاء الله. انا مشغله الفرن دلوقتي على درجه حراره 180 في رف الوسطاني. هتقعد حوالي من 20 دقيقه ل 25 دقيقه، وبعدين لما تطلع وتبرد شويه كده هوريها لكم. خلاص يا جماعه اهي، بعد ما قعدت في الفرن حوالي تلت ساعه. بس لما تستوي ما تفتحيش عليها على طول وتطلعيها بره في الجو العادي، لا، بعد ما تستوي تلت ساعه طفي عليها الفرن وافتحي واربي باب الفرن كده وسيبيها جوه الفرن حوالي كمان ربع ساعه عشان ما تهبطش منك. تمام. بصوا بقى، نشيل من عليها ورق الزبده اهو. طالعه الحمد لله طريه وجميله جدا، حتى حروفها كمان بصوا، حروفها كمان طالعه طريه اهي. هي مش محتاجه كمان تتشال، بس احنا لازم نسويها برده. وشوفي كمان الصاج اللي انا كنت حاطه فيها، هو عشان حطيت هنا ورق الزبده ما فيش حاجه لزقت هنا. انا بقى عامله كمان واحده بنفس المقادير دي بس عاملاها شوكولاته، هوريها لك برده. بصي اهي، انا قسمها نصين. انا هقسم دي برده معاكم نصين دلوقتي اهي. دي انا عاملاها بالكاكاو. هتشيلي من هنا معلقتين دقيق وهتحطي بدلهم معلقتين كاكاو خام اسباني من غير سكر. طبعا دي دلوقتي كده 30 في 40. انا هقسمها من النص بالسكينه زي ما انا قسمها كده اهي. وبرده هقسم البيضه دي كده، هقيس برده 30 في 40. لازم تفصلي كده بورق زبده. والابيض ده كده هتشوفي فين نصها بالظبط، هتحاولي تجيبي نصها بالظبط كده 40 سم. فانت هتجيبي بقى ايه 20 سم. ممكن نقسم من هنا كده عشان احنا الطبقات دي كلها هتتحط فوق بعضها، لكن لو عملنا التورتايه كده بنفس العرض ده تبقى كبيره جدا. فاحنا كده نعمل طبقات اكتر، يعني دي هتدينا طبقتين والتانيه هتدينا طبقتين، يبقى كده 4 طبقات. السمك ده هتبقى ارتفاعها حلو جدا. دلوقتي بقى انا هنقلها على المكان اللي انا هزوق فيه واوريها لك. دلوقتي يا جماعه بصوا بقى اللي انا عاملاها دي، القاعده اللي انا هشتغل عليها دي كرتونه نتيجه عاديه عشان انا ما اشتريش قاعده، يعني ادام موجود حاجات في البيت خلاص نقضي بيها. دي كرتونه نتيجه عاديه وانا غلفتها بورق الفويل كده وبعدين لزقتها بالسلوتيب عشان اشتغل عليها. شايفين؟ بدل ما نشتريها من بره وتقعد معاكي كتير، لان انا عاملاها بالسلوتيب فلو نزل عليها اي حاجه مش هيجرى لها حاجه ان شاء الله. نصرف نفسنا باي حاجه موجوده في البيت. دول بقى هحطهم كده، ده ورق ابيض عادي، هحطهم كده عشان لما اي حاجه زوقها تنزل ما توسخاش، وبعد ما اخلص اشيلهم على طول كده اسحبهم من تحت التورتايه تبقى دي نضيفه. انا نسيت اقول لكم ان الاسبونج ده انا سبته يبرد خالص 3 4 ساعات كده، لازم تسيبيه يبرد براحته خالص عشان تبداي تشتغلي فيه، او تعمليه من قبلها بيوم يبقى حلو قوي يعني. دلوقتي انا عندي كام طبقه بقى؟ 4 طبقات. هنحط اول طبقه شوكولاته. الطريقه دي حلوه وسهله عليكي وسهله على البنات المبتدئين، بس انا ان شاء الله هحاول اعمل لكم الطريقه العاديه اللي هي السبونج من غير الديسكات، دي اسمها طريقه الديسكات. احنا هنعمل ونسوي في الاخر خالص بقى. ودي طريقه كمان مش مكلفه، يعني التورتيه كلها على بعضها انا هحسبها لك في الاخر هتتكلف معاكي قد ايه. دلوقتي بقى اللي هنعمله، كل طبقه كده هنسقيها بالسيرب ده عباره عن اللي هو الشربات العادي اللي احنا بنعمله للبسبوسه وللكنافه، بس انا مخففاه بشويه ميه عشان نسقي بيه الكيكه عشان تبقى طريه. ما عندكيش ميه بسكر، او ممكن الميه بتاعه الكمبوت اللي هي في الفاكهه اللي تبقى في العلب دي برده تسقي بيها، ما ترميهاش، او اي عصير عندك، او اي مثلا شويه لبن، اي حاجه صرفي نفسك بيها برده. هسقي بيها بسيط كده، وبعد كده هحط طبقه ايه، طبقه كريم شانتيه. يعني بعد ما اسقي كده السيرب احط طبقه كريم شانتيه وافردها. وان شاء الله هحاول اعمل معاكم برده الاسبونج العادي طبقات ونقطعها مع بعض، بس دي سهله للناس اللي لسه بتبدا. تمام. ولو عايزه تعملي دي مدوره كمان مش هتقصيها بقى نصين، هتسيبيها زي ما هي كده وتجيبي الصينيه وتقلبيها عليها وتحركيها كده تاخد شكل الدايره. لو انت حابه تعملي الطريقه دي مدور متاح برده مفيش مشكله.
دلوقتي بقى انا هجيب الكريم شانتيه. حاول بقى ايه، الكريم شانتيه ده انا عاملاه لوحده في فيديو ازاي بقى يكون ناجح معاكي وازاي يكون متماسك معاكي. شوفي الفيديو ده مهم جدا، يطلع كده زي بتاع المحلات. انا هفرده دلوقتي كده بشكل عشوائي لاني بعد كده ايه هفرده بالسباتيولا، يعني اي شكل كده وكده كده هيتفرد. يعني لو انت ما عندكيش القطعه دي ممكن تعملي بالسكينه عادي او بالسباتيولا عادي برضو، اي حاجه ماشي نفسك بيها. دي كيكه اقتصاديه وتورته اقتصاديه، فما نشتريش حاجه، يعني اي حاجه نعملها. زي ما انا عملت ورقه النتيجه كده كمان، الكرتونه بتاعت النتيجه، بدل ما اشتري قاعده مخصوصه للتورته يعني. دي كده طبقه. انا في الاخر خالص بقى اسوي الزيادات، انا مش هسوي الزيادات دلوقتي. لو انت عايزاها مربعه هتخلي كله قد بعضه 20 في 20، دي 20 في 30 كده، فبراحتك، بس حرام نهدر 10 سم. دلوقتي بقى ايه، احط طبقه الفانيليا طبعا، بس حته هنا كده نخليها عاليه. ده ربع كيلو للتورتايه دي، هتاخد ربع كيلو كريم شانتيه، ربع كيلو ب 20 جنيه من النوع ده. ما تجيبيش اكياس، الاكياس هتاخد معاكي اكياس كتير وغاليه يعني. هحط بقى دلوقتي طبقه بيضه. على فكره حلوه جدا، بصوا طريه ازاي، شفتوا جميله ازاي، طريه خالص اهي، جميله. لو في وش ولا حاجه هنا تقشريه بالسكينه كده عشان تبقى طريه معاكي. هي مش محتاجه ما شاء الله تتقشر ولا حاجه. نسقيها برده كده. ممكن تسقيها ميه بسكر زي ما قلت لك، لو ما عندكيش يعني ميه بسكر موجوده في كل بيت. تاني برده بعد ميه بسكر نروح حاطين ايه، كريم شانتيه كمان، طبقه كريم شانتيه كمان. نظبطها بس كده كلهم يبقوا مقاس واحد. كده كده في الاخر هنظبط برده، بس ايه بيظبط ايدك وانت شغاله. حط كمان طبقه اهي عشوائي كده، كده كده هتتفرد اصلا. اهي تفرديها كده. ده بيسهل عليكي ان انت تفردي الكريم شانتيه. القرطاس ده سواء عندك ده السيليكون او التاني اللي هو البلاستيك، الاتنين بينفعوا. ده السيليكون اهو، وفي التاني اللي هو البلاستيك برضه هوريلك دلوقتي، القمع الحلواني ده. انا بقى دلوقتي هكمل باقي الطبقات بنفس الطريقه، اسقي سيرب واحط كريم شانتيه واوريها لك في الاخر. الطبقات كلها خلصت اهي. عايز بقى اخر طبقه احط عليها برده شويه سيرب كده، بس اخر طبقه دي ما تكتريش فيها قوي عشان تحط فيها الكريمه النهائيه بقى. يا دوبك بس تديها طراوه، عشان لو قعدت معاكي في التلاجة شويه ما تنشفش منك وتديها طعم حلو قوي. شفتوا بقت عاليه وجميله ازاي، كاننا عاملين دي مستخدمين دي اسبونج وعاملين طبقات ومقطعينها بالظبط. ما حدش يقول عليها عاملينها ديسكات خالص، بس دي سهله بقى للناس اللي لسه مش متعوده على طريقه التقطيع بقى ويقطع ومش عارفه ايه وعايزين صينيه خاصه وكده، فكده احسن على فكره واسهل. اتعلموا الطريقه دي حلوه. بصوا طريه ازاي، انا عايزه اوريكم. بصوا طريه جدا حلوه قوي ما شاء الله، طالعه جميله طريه خالص اهي. طب دلوقتي بقى قبل ما انا اجلسها بالكريم شانتيه الوش النهائي، لازم بقى اقص الحروف دي اخليها كلها متساويه. عندي هنا شفشق في ميه سخنه لازم، وعندي مناديل اهي عشان كل ما اقطع جنب همسح السكينه. تمام كده. هعمل كده بقى، اي حاجه اقطعها جاتو او تورت او اي حاجه لازم السكينه كده تبقى في ميه سخنه، وفي ايدي التانيه المنديل. مش اقطع كتير يعني، حاجات بسيطه خالص كده، هظبطها بس كده عشان تبقى كلها زي بعض كده اهي. طبعا ده مش هيترمي، انا هشيله واحطه في كوبايات واحط عليه كريم شانتيه برده خساره. هوريكم برده دلوقتي. بصوا لسه لكم اهي اللون البني مع اللون الابيض.
عامل شكل حلو جدا. نعمل الناحيه التانية. هناخد حاجات بسيطه خالص يعني، حتى حروفها ما شاء الله طريه جدا، مش محتاجه انها تتشال يعني، بس براحه جدا وانت بتتعاملي معاها عشان هي طريه ومش مستحمله. تشيلي حاجات بسيطه خالص كده، شايفه اهي الحاجات دي اللي اتشالت كده اهي، دي الطبقات بتاعتها. هشيل بقى انا الجنبين دول وارجع اوريكي وانا بجلسها كلها. الحروف خلاص كلها اتظبطت اهي، بقت سوا واحد زي ما انتم شايفين كده. دلوقتي بقى هكسيها كلها بالكريم. على فكره انا استعملت تاني كريم شانتيه ربع كيلو ما قضاش، فانا ضربت كمان ربع كيلو تاني. بصي بقى ده اللي هو كيس الحلواني العادي اللي هو البلاستيك اللي قلت لك عليه اهو، ده الواحد بجنيه او بجنيه وشويه يعني، ده استعمال مره واحده. لو انت تعملي مثلا الوان هتحتاجي كذا كيس كريمه فتستخدمي دول يعني. دي انا هحط كده بشكل عشوائي من غير ما استخدم اي بلبله فيها، لان انا لسه هفردها تاني يعني. بصي دلوقتي دي انا هحطها وهفردها اوريكي بقى كده مشتة كده تساوي بقى، شايفه اهي. حاولي تساوي كده واي حته باينه تداريها. انا عملت كريمه تاني عشان عايزه طبقه كريمه عاليه، انا كان ممكن اقضي باللي عندي بس ايه انا عايزه طبقه عاليه. اعمل بقى الجنب التاني كده اوريكي برضو، خليكي معايا. الكيس ده لما تحطي فيه كده هيسهلك ان انت تشكلي، بدل ما تجيبي بالسباتشولا وتحطي كده كده اسهل لك كتير قوي يعني. احنا قلنا ده للمبتدئين، الناس اللي لسه ما بيعرفوش يعملوا تورت قوي يعني، فدي هتسهل لهم كل حاجه وهتحببهم في الطريقه بدل التعقيد بقى وكده بتاع التورت. لا احنا هنحاول ان شاء الله نسهل كل حاجه كده كده. تحاولي تساوي بقى بقدر الامكان، اي حته باينه عندك كيكه تساويها كده ان شاء الله تطلع حلوه وجميله وسهله تتبسطي بيها والولاد يتبسطوا بيها، بدل الاسعار الغاليه الاوفر قوي اللي احنا بنسمعها في المحلات دي. حاجه بيتي وحاجه نظيفه وحاجه عاملاها بايدك، والواحد بيبقى مبسوط وهو بيعمل حاجه زي كده يعني. باقي الجناب ناقص جنبين كده هخلصهم وفوق برده وهوريها لك. خلاص كلها هي اتغطت بالكريم شانتيه وشلت الورق من تحتيها، حتى المكان نضيف اهو، اي حاجه كده ممكن تمسحيها وتظبطي الدنيا. دلوقتي بقى هتجيبي القطعه دي عامله زي المشط كده وتمشيها بالراحه كده تديكي الشكل ده، شايفه تاني اهو كده. امسحي الزياده بقى اهم حاجه، مفيش فيه زيادات خالص. نضفي كده تاني كمان مره، كل الجناب هنعملها كده شكل بس كده عشان لو في اي دهوهات في الكريمه دي تظبطها وتداريها. دي قطعه بتتباع كده كلها مع بعضها عند مستلزمات الحلواني. دلوقتي بقى احنا اللي هنعمله هنشيلها في التلاجة كده 10 دقايق بس ايه تمسك نفسها كده، وارجع بقى ازوقها معاكم التزويق النهائي ان شاء الله. بصوا يا جماعه خلاص هي اتحطت في التلاجة اهي حوالي نص ساعه عشان الكريمه تشد كده وتعرفي تتعاملي معاها. التزويق ده بقى حاجه براحتك، ممكن تقسميها كده نصين كده وتحطي مثلا هنا فاكهه وهنا تخليها كريمه زي ما هي، وتحطي هنا فستونات كريم شانتيه. التزويق ده حاجه بتاعتك انت، بس انا يعني التورتايه دي بمناسبه عيد ميلادي فانا هعملها بقى على ذوقي النهارده. انا بحب اللون البينك فانا هعملها كلها كريمه بينك في ابيض. بصوا القمع ده كده هو ده اللي هستخدمه عشان اعمل بيه الفستونات بتاعت تحت هنا كده بتاعت التورتايه. حاجه بسيطه بس خالص كده تديها منظر كده. اللون البينك مع اللون الابيض بيديها طبعا شكل حلو جدا كده. عندك بنوته بقى عايزه تعملي لها تورتايه حلوه تعملها لها بينك في ابيض زي دي كده هتتبسط بيها جدا. هكمل الاربع جوانب، ودلوقتي عايزه اوريكي حاجه بقى كده. هنكمل كمان جانب كده برضو. ده الكريم شانتيه ده كريم شانتيه ابيض عادي، نسيت اقول لك بس انا جبت بقى شايفه ده الوان طعام سائله كده، حطيت على الكريم شانتيه 3 4 نقط فاداني اللون البينك كده.
نكمل بقى الناحيه التانية دي. شايفه شكلها كده بقى جميل ازاي. طب دلوقتي بقى انا عايزه اوريكم حاجه. في حاجه بقى انا هعملها كده، اللي هو الورد البلدي ده. هنجيب حاجه كده يعني زي الاكرة المقبض بتاع الكومودينو. هو المفروض ليها حاجه بتتباع اسمها مسمار الورده، بس انا صرفت نفسي بدي يعني، بس تكون نضيفه. طهريها الاول عشان طبعا تتحط في الاكل، وحطيت عليها ورق المونيوم كده، شايفه، بدل ما اشتريها يعني. وبعد كده هركبها في الكومودينو تاني. ودي البلبله اللي انا هستخدمها، دي اللي بعمل بيها الورد البلدي. شكله بيبقى حلو جدا بقى، وبيديكي شكل جميل قوي للتورتايه. عايزه اوريكي بقى اعمله ازاي. بصي، هعمل فيديو تاني ان شاء الله هوريكي ده بالتفصيل. انا عامله فيديو عن الكريم شانتيه بالتفصيل، لازم تشوفيه قبل ما تشوفي الفيديو ده. تشوفي فيديو كريم شانتيه مهم جدا بكل تكاته بقى، وكل حاجات مهمه فيه. ودي برضو هفسرها لك زياده، بس يعني دلوقتي كده هنعمل حاجه سريعه. خليكي معايا بقى كده. اول حاجه هنعمل ايه؟ قلب الورده كده. ده اهميه المسمار اللي معانا ده. تمام، نعمل كده. دي تقريبا كده احلى من اي حاجه ممكن تستعمليها. نبتدي بقى نكبرها شويه كده. شكلها جميل ازاي. ايه رايك في الشياكه دي؟ احلى من اي ديكوريشن ممكن تعمليه. اهي كده، حاولي تقفليها اهي. انا بقى هنقلها دلوقتي واوريكي انا عملت ايه. كده خلاص يا جماعه، انا خلصتها تزويق اهي. عملت 3 وردات زي ما وريتكم. الورق الشجر ده بقى المفروض تعملوه بكريم شانتيه، بس تلونوه اخضر، بس انا ما عنديش لون اخضر جل زي ما لونت الكريم شانتيه البامبا ده. انا ما عنديش اخضر، بس انا اتصرفت بقى عملت ده عجينه سكر. عجينه سكر ان شاء الله انا هعملها لكم تاني في حلقه تاني. انا عجينه السكر دي انا اللي عاملاها، قاعده عندي بقى لها فتره، بقى لها حوالي سنه او اكتر، ما بيجرالهاش حاجه. هعملها لكم ان شاء الله. يبقى كده كله كريم شانتيه، ما عدا بس الورق ده هو اللي عجينه سكر. والحاجات دي بقى عادي بتبقى عند العطار كده ب5 جنيه، هيديكي حبه حلوين يعني، هيكفوكي. الشكل ده النهائي، شكل بسيط، وكلها كريم شانتيه كده زي ما انتم شايفين، ما عدا بس ورق الشجر ده هو عجينه السكر عشان يديها بس منظر ويكسر اللون. وعايزه اقول لكم بقى التورته دي كلفتني قد ايه. التورته دي كلفتني كده 8 بيضات. 8 بيضات قولي ب 10 جنيه مثلا، وكريم شانتيه قولي مثلا، انا ما استخدمتش ربع كيلو التاني كله، فاضل منه حاجات. قلنا مثلا 30 جنيه كريم شانتيه، يبقى كده 40، و10 جنيه حاجات تانية بقى من دي، يبقى كده 50 جنيه. شوفي انت بقى لو اشتريتيها من بره هتعدي 200 جنيه. فكده انت وفرتي، وحاجه نظيفه وحاجه حلوه، وفرحتي نفسك بيها وفرحتي الولاد، وحاولتي محاوله حلوه يعني، وان شاء الله تعجبك. ايه رايكم في المنظر ده بقى؟ حلوه والوانها جميله، ان شاء الله تعجبكم. جربوها، وسهله للناس المبتدئه. طريقه الديسكات دي تورته بطريقه الديسكات. لو عجبكم الفيديو بتاعي النهارده ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم حاجه حلوه جدا. هعمل معاكم السويس رول. السويس رول النهارده هعمله معاكم بطريقه حلوه وبسيطه. هعمل معاكم عجينه السويس رول نفسها، وبعد كده هعرفكم ازاي تلفوه، وبعد كده نخبزه مع بعض، وبعدين هقول لكم ازاي نزينه بطرق مختلفه. دي مكونات سهله وبسيطه وموجوده في كل بيت عندنا، مش هتحتاجي تشتري حاجه من بره ان شاء الله. انا زمان كنت بعمل المقادير نص سكر وربع زيت وكوبايه دقيق. في دلوقتي بقى حاجه سهله، هخليكم تحفظوا المقادير دي صم، مش هتحتاج ان انتوا تفتحوا الاجنده بتاعتكم وتشوفوا المكونات وتفتكروها. هنستخدم 7 معالق من كل مكون، يعني كل حاجه من دي 7 معالق. سموه سويس رول ال7 معالق. عندي هنا 3 بيضات،
7 معالق دقيق، 7 معالق لبن، 7 معالق زيت، 7 معالق سكر، والسكر يكون حبيباته ناعمه او سكر بودر، وعندي رشه ملح بسيطه، وعندي نص معلقه بيكنج باودر. خلاص يبقى كده احنا نحفظ المكونات سهله وبسيطه. 7 معالق من كل حاجه زائد 3 بيضات، والبيض ده عليه رشه فانيليا عشان زفرة البيض. دلوقتي بقى هوريكي ازاي نعمل عجينه السويس رول. بسم الله. طبعا هنستخدم المضرب، ما عندوش مضرب عادي ممكن يستخدم الخلاط، مفيش اي مشكله. اول حاجه هنحط البيض، نديله ضربه كده، بعدين احط السكر لحد ما لونه يبقى فاتح. هستناه بس لونه يفتح. بعد ما ضربتها حوالي دقيقتين اهو، شايفين اللون بقى عامل ازاي؟ اللون بقى فاتح اهو خالص بالشكل ده. خدت حوالي دقيقتين معايا. هبدا ده دلوقتي بقى اضيف الزيت، بس هنزل بيه سرسوب صغير كده. خدوا بالكم اضيف ازاي. واضرب شويه برده، وبعدين لما الزيت يختفي كده هضيف 7 معالق لبن، يبقى كده فاضل معانا الدقيق بس. دلوقتي بقى هحط البيكنج باودر والملح، ذره ملح صغيره، محدش يقول لي الذره دي هتبان، لا ده بتعمل طعم حلو جدا بالعكس. ماشي شايفين اهو كده، واديها تقليبه كده صغننه. دلوقتي بقى انا مش هستخدم المضرب تاني عشان الهواء اللي انا دخلته ده ما يخرجش. هبتدي استخدم معلقه كده او سباتيولا السيليكون دي، اقلب بيها بالراحه كده عشان الهواء اللي انا دخلته ده ما يخرجش تاني. ولو انتي هتعمليها في الخلاط اضربي بس المكونات دي سايله، ولحد كده خرجيها في بوله، وحطي الدقيق بقى بايديك انتي بمعلقه. بصوا بقى نعملها ازاي. الدقيق ده على فكره انا نخلاه 3 مرات عشان ادخل فيه هواء. لازم الدقيق اللي تستخدميه في اي معجنات يتنخل على الاقل 3 مرات. بصوا بقى نقلب كده من تحت لفوق وبالراحه عشان الهواء اللي دخلناه ما يخرجش مننا تاني. اهو كده ببطء كده، ونستنى كميه لحد ما كل كميه دي تخلص معانا. بالراحه كده من تحت لفوق، من تحت لفوق كده كده. انا بحافظ على الهواء اللي انا دخلته اصلا بالمضرب كده، لان المعجنات دي اهم حاجه فيها الهواء. كده خلاص انا خلصت كميه دي كلها. هبتدي بقى انا كده محضره صينيه هنا. دي اكبر صينيه في الطقم اللي هو المستطيل ده. اكبر صينيه دي حوالي اللي هي طولها 30 سنتي او 32 سنتي. هننزل كده وحاطه فيها ورق زبده ودهناها بالزيت. لو ما عندكيش ورق زبده اي ورق ابيض وحطي عليه زيت، مش مشكله، اتصرفي يعني. هننزل كده. طبعا انا مشغله الفرن بقالي حوالي 10 دقايق. اول ما ابتديت اعمل الخلطه دي شغلت الفرن قبلها. لازم تدخلي اي معجنات على فرن سخن ما يكونش بارد عشان الحاجه تستوي معاكي مظبوط وترفع بسرعه. نبتدي بقى نساوي كده. ان شاء الله واحنا شغالين هقولك ايه المشاكل اللي ممكن تقابلك وتحليها ازاي، وهقولك كل حاجه معايا. احنا كده خلصنا الخطوه بتاعت ان احنا نحط المكونات على بعضها. دلوقتي بقى هنبتدي نظبط كده عشان هي هتطلع على نفس الشكل ده. نحاول بقى نظبطها كده مع ورق الزبده عشان ما يطلعش ليها حروف. تمام. احطها بقى في الفرن. فرن سخن درجه حرارته 180 على الرف الوسطاني.
حوالي ربع ساعه. هقول لكم بعد كده خدت قد ايه. هدخلها الفرن. تعالوا نعمل بقى الكريم شانتيه مع بعض عقبال ما السويس رول يستوي في الفرن. على فكره انا نسيت اقول لكم على حاجه. المعالق اللي انا قلت لكم عليها 7 معالق دي المعلقه الواحده اللي هي معلقه الاكل الكبيره مش المعلقه الصغيره، عشان نسيت اقول لكم. دلوقتي بقى عشان الكريم شانتيه معانا يطلع حلو ومتماسك كده زي اللي بنشوفه في المحلات، عايزين نزود كميه الكريم شانتيه عن كميه اللبن. يعني مثلا لو كوبايه الا ربع زي اللي انا هعملها دي، حط لها نص كوبايه لبن بس، يبقى دي كوبايه الا ربع كريم شانتيه خام من غير سكر. هحط معاه كده ربع كوبايه سكر عشان مش عايزاه مسكر قوي. اللي عايز يزود السكر براحته يزوده كمان معلقه او حاجه. وعندي نص كوبايه لبن. تمام كده. هحط بقى دلوقتي الكريم شانتيه ده خام من غير سكر، واحط السكر اهو، بس السكر ده يكون حبيبات صغيره او سكر بودر. واحط معاه الايه، لبن ده متلج، لازم يبقى هو متلج كده، او ما عندكيش لبن ممكن تستخدمي عادي ميه متلجه، بس اهم حاجه يبقى متلج. نقلبه تقليبه صغنونه كده عشان ما يطيرش معانا في المضرب، وبعدين نعمل بالمضرب. كل ما كانت كميه السوائل قليله كل ما يديكي قوام كويس متماسك. بسم الله. هفضل اضرب فيه بقى كده لحد ما يديني القوام اللي انا عايزاه. ياخد معايا حوالي 5 دقايق كده. خلاص كده لو وصلت للقوام اللي انا عايزاه. بصوا شايفين عامل ازاي اهو، ماسك نفسه كده وجميل اهو. شايفين حتى ما بيتحركش من مكان البوله. انا ضربت بالمضرب 5 دقايق بس. انا زودت كمان وانا بضرب 3 معالق لبن ساقعين تاني، لان الكريمه دي نوعها حلو جدا فبتديكي قوام حلو. الكريمه دي نوعها لما تيجي تجيبي كريمه سايبه اسمها المتحده، ده انضف نوع في السوق. كريم شانتيه اسمه المتحده. انا بقى هحطها دلوقتي في التلاجة كده لحد ما اطلع السويس رول واوريكم اعمل ايه. اهو يا جماعه خلاص قعد كده حوالي تلت ساعه في الفرن، من ربع ساعه لتلت ساعه، وعينك عليه هو ما بيحمرش. هو اول ما تلاقيه الوش شد كده وتلاقي الحروف بتاعته كده احمرت يبقى هو كده استوى. دلوقتي هو لسه سخن على فكره. المرحله دي بقى هنعمل فيها ايه عشان دي مهمه جدا. هنجيب فوطه مطبخ كده، فوطه مطبخ سخنه، فوطه مطبخ نضيفه ولا ايه. الصينيه دي سخنه فهتحاولي تمسكيها باي حاجه كده. طبعا هطلع، شفت ورق الزبده بقى بينفعنا في ايه كده اهو. بسم الله. حطها هنا كده. شايفه كده حتى الحروف بتاعتها طالعه طريه وجميله اهي ما شاء الله. مش ناشفه ولا هنشيلها، مش هنحتاج نشيلها، لكن اللي تطلع معايا الحروف دي ناشفه لازم يشيلها كده بالسكينه. دلوقتي بقى اللي هعمله هلفها رول، ولازم تتلف وهي سخنه. ركزي بقى معايا. لف كده بسم الله اهي. ممكن تلفيها كده بالعرض وممكن تلفيها بالطول، هوريكي برضو تلفي كده ازاي، وكده يبقى احسن كمان عشان تديكي عدد قطع اكبر. هنلفها كده وهي بورق الزبده، مش هنشيل ورق الزبده ولا حاجه. كده اهي. بصي اتلفت معايا بمنتهى السهوله اهي، ما جرالهاش حاجه الحمد لله. ايه بقى اللي هعمله دلوقتي؟ انا هجيب الفوطه دي كده هلفها كده عشان تتطبع على الشكل المدور ده، واستناها لما تبرد جوه الفوطه. يعني انا هشيلها كده على جنب تقعد حوالي نص ساعه لحد ما تبرد خالص، عشان لو الكريم شانتيه اتحط وهي سخنه كده هيسيح طبعا. هستناها لما تبرد وهوريها لكم. اهو سيبنا الرول بتاع السويس رول برد حوالي ساعه كده، نفكه بقى مع بعض. بسم الله. ورق الزبده طبعا مهم جدا في السويس رول. هنفكها بقى خلاص مش محتاجينها دلوقتي. شفتوا طلع بكل بساطه اهي الحمد لله. طلع جميل اهو كده، خد شكل الاسطواني. ده الهدف من اللي احنا لفيناه وسيبناه شويه اهو. شايفين دلوقتي بقى المرحله دي هنروح حاشينه الكريم شانتيه اللي احنا عملناه، بس نتعامل معاه برقه جدا بقى عشان خاطر طبعا دي كيكه حساسه جدا وخفيفه ورقيقه، فبالراحه كده وانت بتتعاملي معاه على قد ما تقدري تعاملي معاه بالراحه خالص. حاول بقى كده ايه نحشيها كده الكريم شانتيه اللي احنا عملناه بالراحه خالص، ونحاول ايه
اللفه يعني ما نتخانقش مع اللفه كده، لا نسيبها براحتها، نسيبها ملفوفه كده ونحاول ان احنا نسيسها كده. شايفين كده اهو، الحمد لله طالع معانا مظبوط اهو، وما فيهوش اي حاجه. نحاول بقى ايه نحشي الحته اللي جوه دي، التانيه اللي جوه دي برده بالراحه كده اهي كده، ونسوي كويس قوي كده، نفرد كده طبقه حلوه كده يعني. نسويها كده. انا بقى محضره جنبي هنا شويه قطع مانجا كده مربعات، لو مش عايزاها خلاص. عايزه كمان اقول لك على حاجه نسيت، السويس رول ده انت لو عايزاه تعمليه بالشوكولاته تشيلي معلقتين دقيق وتحطي بداله بمعلقتين كاكاو خام، لو عايزاه يطلع باللون بني يعني بالشوكولاته. تمام كده. انا بقى عندي هنا شويه مانجا اهو، احط كده ايه قطع مانجا في النص كده، واقفل عليها برده الحشوه كده عشان خاطر ما تطلعش، اوزعها. احاول اخليها متساويه كلها في كل حته. يلا بقى نلفها سوا، نبدا بسم الله كده. ركزي معايا بقى في الخطوه دي. بصوا بقى انا حاطه تحتيها هو ورق استرتش، شايفين؟ عشان ده اللي هيساعدني ان انا الفها كده، الف واضغط باستخدام ده، بالاستعانه بالورق الاسترتش كده اهو كده، واضغط بايدي، الف واضغط كده تاني، ارجعها ورا تاني اهو كده، الف واضغط كده. تمام كده اهي اديتنا الشكل ده كده اهو. كل اللي هعمله دلوقتي بقى انا اقفل الجوانب دي واوريها لك تاني. خلاص اهي لفيتها كويس جدا، كمان حطيت كمان طبقه ستريتش ماشي، وتمسكيها كده من الجوانب وتلفيها كده كده كانك بتعملي لانشون اللي هو بيتعمل في البيت ده كده، عشان عايزين نطلع كل الهواء اللي فيها. تمام. دلوقتي بقى انا هدخلها في التلاجة ساعه، دي مرحله اللف خلصناها، هدخلها ساعه في التلاجة وبعدين هطلعها بقى ازوقها معاكم. دلوقتي اهو خلاص قعد ساعه في التلاجة، تعالوا بقى نشوف لما نفكه. احسن حاجه لللفه دي الورق الاسترتش، يمسك معاكي كويس، او اللي هو الالومنيوم بتاع الاكل. بسم الله. اهم حاجه الخطوه اللي تحطيه فيها في التلاجة دي، عشان ايه؟ الكريمه تمسك فيه وهو الرول يمسك نفسه كده. شايفين جميل ما شاء الله اهو، مفيهوش اي قطع ولا اي تشققات ولا اي حاجه خالص اهو. دلوقتي بقى الكريم شانتيه اللي احنا عملناه هنزين بيه كده، نخلي اللي هي الفتحه دي لتحت كده، نزين بيه كده بقى. ما تكتريش السوائل معاكي في الكريم شانتيه عشان خاطر يطلع قوامه ماسك نفسه كده وحلو، ما يطلعش سايح. حاولي تظبطيه كده. نحط طبقه حلوه. هفرد انا بالاسباتيولا دي، وبعد كده هوريكي بقى هعمل هسويها ازاي بالسكرايب. خلاص اهو انا فردت كريم شانتيه، حاول بقى اسويه كده. عندك انت الادوات دي ممكن تستخدميها، مش عندك ممكن الاسباتيولا عاديه. انا مش عايزه اسويها قوي عشان لسه هحط صوص شوكولاته عليها، مش عايزاها يعني ايه مسطره، انا بقى دوبك بس ايه هظبط كده الكريم شانتيه وخلاص. بصوا بقى انا عامله هنا صوص شوكولاته اهو، ده حوالي ربع كيلو شوكولاته تقسميه نصين، يعني ده تمن شوكولاته، حط عليه 4 معالق لبن ومعلقتين زيت، حطيتهم كلهم في حمام ماء. تمام كده، ادانا ايه صوص الشوكولاته ده. انا هحاول اغطي بيه كله بقى ده كده. طبعا انا حاطه تحتيه السلك ده عشان خاطر اللي هينزل ينزل تحت. بسم الله. هي هتنزل بقى لوحدها، تاخد الشكل كده.
اغطيه كله كده واوريكي في الاخر عملت ايه. اهي يا جماعه خلاص حطيت الشوكولاته عليها وسبتها 10 دقايق كده لما مسكت. دلوقتي بقى اجيب سكينه من جنبي اهو شفشق فيه ميه سخنه عشان لما اجي اقطع احطها في الميه السخنه كده وانشف عشان اقطع بسهوله. بسم الله. الحمد لله بيتقطع معايا مظبوط اهو. اوريكم دلوقتي قطعه سهل جدا وبسيط وطلع الحمد لله مظبوط ما فيهوش اي عيوب وهيعجبكم ان شاء الله. بس امشوا على الخطوات اللي انا قلت لكم عليها دي من اول الفيديو وان شاء الله هتنسوا بقى كل المشاكل اللي كانت بتحصل مع السويس رول. دلوقتي بقى اوريكم قطعه كده. بسم الله. شايفين اهي. احطها بقى كده. الورق ده اللي هو بتاع الكب كيك العادي. كمان واحده. طبعا ماسكه نفسها ايه الحمد لله. كده عشان اللي يمسكها يعرف يمسكها. شايفين؟ طبعا هي برضو عايزه تحط في التلاجة شويه عشان الشوكولاته دي تاخد لها وقت كده قبل ما تمسك. ممكن بقى انا ايه عندي شويه كريم شانتيه كده حاطه عليه شويه شوكولاته شويه كاكاو اعملها ايه وردات فوق كده. عندك اي حاجه بقى ممكن تزوقي بيها كده كده. بصوا برضو انا عملت كمان واحد سويس رول بس حشيه مربى. ده احنا حشيناه مع بعض الكريم شانتيه والمانجا قطع المانجا. انا عامله واحد اهو برضو بس حاطه عليه كريمه بيضه حشيته مربى. بصوا حشيه مربى اهو مربى بتاعت الفراوله اللي احنا كنا عاملينها مع بعض فاكرينها باين كده. هنقطع برضو منه. السكينه اهي برضو في ميه سخنه. المربى برضو جميل جدا. اللون الابيض مع اللون الاحمر بتاع المربى بيعمل لون جميل. حبيت برضو اوريكم حشوه المربى دي عشان تعرفوا برضو انه بيتحشي مربى. القطعه بقى اهي بصوا جميل برضو قوي. حطوا هنا كده. هرص بقى الباقي واوريكم اهو يا جماعه. خلاص خلصت التزويق. الاتنين سويس رول طلعوا لي الكميه الحلوه دي غير طبعا اللي طلع من الاطراف الولاد ياكلوهم يعني. وادانا المنظر ده في الاخر جميل جدا وسهل. جربوه. ده سويس رول 7 معالق زي ما انا قلت لكم. مقاديره سهله وتحفظوها بسهوله وان شاء الله يعجبكم. عندك بقى حد ضيوف جايلك عندك مناسبه عيد ميلاد عايز تعملي حاجه حلوه للولاد اعياد مناسبات تنفع معاكي في كل حاجه. جربيه حلو جدا وسهل. واي حاجه عندك زوقي بيها يعني. الشوكولاته ده الكريسبي ده بقى يتباع في كل حته دلوقتي حتى في المقله بقى يتباع مش لازم مستلزمات حلواني يعني. اي حاجه عندك اي امكانيات مشي نفسك بيها وفرحي الولاد وفرحي البيت. وكل سنه وانتم طيبين. ولو انت اول مره تشوفيني وشفتي الفيديو بتاعي وعجبك ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم كيكة الحليب والكراميل. كيكة حلوة وجديدة ومختلفة جدا عن انواع الكيكات اللي بنعملها وطعمها تحفة. هوريكم بقى المقادير النهاردة ان شاء الله ايه. معانا كده كوبايتين دقيق ونخلينه مرة واتنين، دقيق عادي نخلينه. ومعانا معلقة كبيرة بيكنج باودر، يعني باكت بيكنج باودر، ورشة ملح صغيرة كده، ومعلقة خل كبيرة، مع كوباية سكر. الكوباية دي هتطلع الكيكة مظبوطة، اللي عايز يقلل او يكتر براحته، بس دي كوباية كده هتطلع ان شاء الله الكيكة سكرها معتدل. 3 بيضات عليهم رشة فانيليا، 3 معالق كبار حليب باودر، وكمان معانا كوباية وربع لبن دافي، وكوباية زيت بس يكون نوع كويس، وباكت كريم كراميل. دي عبوة كريم كراميل كده بنجيبها من السوبر ماركت، فيها 2 باكت كده. هناخد اللي هو الابيض ده نحطه دلوقتي مع المكونات، والكراميل اللي في الاخر ده هنضيفه في الاخر. طبعا احلى حاجه في الكيكه دي انها تتعمل كلها في الخلاط، سهله وبسيطه ومش محتاجه مضرب. نتيجتها حلوه جدا وتغيير بقى وتجديد عن الكيكات اللي بنعملها، وكمان طعمها مختلف وحلو جدا. هنحط اول حاجه في الخلاط كده السكر. ده سكر عادي مش باودر، سكر عادي. نحط عليه 3 معالق لبن باودر، وهنحط باكت الكريم كراميل. الكيكه يا جماعه دي حلوه ومختلفه جدا عن الكيكات التانية، يعني تعجبكم. ادي الباكت كله هنفضيه كامل، وهنحط اللبن، لبن دافي، كوبايه وربع لبن. عشان القوام يكون مظبوط لازم نظبط السوائل، امشي على المقادير دي مظبوطه جدا. وان شاء الله هضرب المكونات دي، والزيت هضيفه سرسوب بعد كده. بعد ما ضربنا المكونات بقت بالشكل ده كده، وحطينا الزيت كمان عليه. هنشيل بقى كوبايه زي فكره الجاتو شاتو كده، لما بنشيل كوبايه ده برضو هنشيل منه كوبايه نحطها في التلاجة، وهوريكم هعمل بيها ايه بعد كده. دلوقتي بقى باقي الخليط اللي اتبقى معايا هضيف عليه 3 بيضات، عليهم رشه الفانيليا، وكمان هضيف معلقه الخل. معلقه الخل دي بتدي هشاشه حلوه قوي للكيكه. خلاص بعد ما ضربناهم كلهم في الخلاط، هننزل بقى كل الخليط ده كده في بوله عشان نضيف عليه الدقيق ونقلبه بالاسباتيولا. المرحله دي هنضيف الدقيق ونقلبه ايه بالاسباتيولا، مش هينفع نضربه في الخلاط تاني عشان ما نخرجش الهواء منه. جربوا الكيكه دي، تغيير وطعمها ممتاز، كانك بالظبط بتاكلي جاتوه مش كيكه. هنزل كل الخليط كده. الكيكه دي يا جماعه شبه الكيكه التركيه بالظبط. في كيكه تركيه كده مشهوره، دي شبهها بالظبط بس فرق حاجات بسيطه. جربيها هتعجبك. احط البيكنج باودر ورشه الملح على كوبايتين الدقيق، واقلبهم كده تقليبه صغيره، وبعدين هضيفهم واحده واحده على الخليط اللي معايا، ونقلب بالاسباتيولا. بس التقليب في المرحله دي يكون في اتجاه واحد عشان ما نخرجش الهواء اللي احنا دخلناه واحنا بنضرب باقي المكونات قبل كده في الخلاط. شايفين؟ في اتجاه واحد لازم كده، اي كيكه بتعمليها تقلبي الدقيق في اتجاه واحد. نضيف كميه كمان. دلوقتي خلصنا اهو. شفتوا القوام بقى عامل ازاي؟ ادي القوام المظبوط ان شاء الله. لو التزمتي بالمقادير هيطلع معانا القوام ده، ولا خفيفه ولا تقيله. شايفه قوام جميل اهو. نجيب صينيه نبطنها بسمنه وبدقيق، صينيه مستطيله 20 في 30. دي الصينيه الوسط في الثلاث صواني، دي الحجم الوسط. لو ما عندكيش دي ممكن تستخدمي المدوره عادي، بس انا حطيت في دي عشان انا عايزه قطع مستطيله زي الجاتو كده او مربعه. هننزلها بقى كده وانا مشغله الفرن من اول ما ابتديت في الكيكه. ولازم تحطيها على فرن متوسط، مش عايزين نار عاليه قوي، ومش هتكمل النص ساعه عشان الكيكه دي حساسه جدا للحراره يا جماعه. خدوا بالكم من تظبيط الفرن متوسط،
يعني 160 في الرف الوسطاني مش هيكمل نص ساعه، من تلت ساعه ونص ساعه بالكتير قوي، عشان فيها اللبن البودر بيخليها تحمر بسرعه، وكمان الكريم كراميل. يلا بقى ندخلها الفرن. اهي بعد ما قعدت 25 دقيقه، ممكن تقعد عندك برضو اقل او اكتر. نختبرها كده بالستيك، ولو طلع نضيف يبقى هي كده ايه ان شاء الله استوت. هنخرمها بقى كده، هنخرمها بالستيكه دي عشان خاطر هنضيف لبن دلوقتي. تعمل لها كده كذا ثقب كده، واحنا محضرين كوبايه لبن، كوبايه الا ربع لبن دافي، حط عليهم معلقه سكر واحده. هتشوفي دلوقتي معايا وانا بضيفها الستيك طالع نضيف اهو، معنى كده انها استوت. شايفه اهي. خدوا بالكم من درجه حراره الكيكه دي عشان بتستوي بسرعه، ما تسيبوهاش تغمقي معاكم. هضيف بقى انا دلوقتي كوبايه الا ربع لبن دافي، حط عليه معلقه سكر. هبتدي اسقي بيها الكيكه بقى كده. ده الاختلاف عن الكيكه العاديه بتاعتنا، بتخليها قوامها حلو جدا وطعمها اجمل، تغيير عن كل الكيكات اللي احنا عملناها. ولو عملتي دي مش هتعملي كيكات عاديه تاني خالص. نبتدي نسقي بقى باللبن كده. الكيكه دي انا سبتها دفيت شويه يا جماعه، يعني بردت، هي دلوقتي المرحله دي هي دافيه فيها. هنضيف لها ايه اللبن ده كده، متخافيش هتشرب كل الكميه، لو حطيت لها اكتر من كده كمان هتشرب ان شاء الله. نوزع اللبن كويس. شايفه شربتها اهي. هضيف الباقي، بيديها طراوه حلوه جدا وطعم احلى كمان. هي دقيقتين كده هتكون شربت كل الكميه ان شاء الله. نوزعه برده كويس قوي كده، نلف الصينيه عشان تتوزع في الجناب. دلوقتي شربت اللبن. هنجيب بقى الكوبايه اللي احنا كنا شايلينها في الاول، حاطينها في التلاجة، وهنوزعها على الوش. شوفوا لونها جميل ازاي، عامل زي الكاستر كده، لونها عامل زي الكاستر وطعمها روعه بقى. الخليط ده طعمه حلو جدا، ينفع صوص لاي حاجه على فكره، مش لازم الكيكه دي بس. نحاول نفردها كده كويس. شوفوا لونه جميل ازاي وقوامه احلى. افردها كويس قوي بقى كده اهي. خلاص فردتها. هجيب بقى الباكت ده اللي كان مع الباكت الكريم كراميل، قلت لكم هنحتاجه في الاخر. هقصه حته صغيره قوي كده. شوفوا بقى اعمل بيه ايه دلوقتي. ابتدي اعمل خطوط كده عشوائيه على الوش، رايح جاي رايح جاي. شايفين هي دي الباكت ده بيجي مع الباكت التاني، الاتنين مع بعض. ابتدي انزله كده. وهجيب عندي صوص شوكولاته برضو، هقطع حته كده وازوقه بيها نفس اللي عملته، هعمل خطوط عشوائيه. لو ما عندكيش صوص شوكولاته ممكن تكتفي بس بالباكت بتاع الكريم كراميل. انا كان عندي ده في التلاجة فقلت برضو احط منه. ما عندكيش صوص الشوكولاته خلاص اكتفي بالباكت اللي مع الكريم كراميل التاني. برضو نعمل خطوط كده عشوائيه، ده بيدي شكل حلو، بيدي طعم كمان حلو. كده كفايه. هجيب بقى ستيكه كده، ستيك بتاع اللي هو شيش طاووق ده. ابتدي اعمل خطوط كده تديني الشكل الحلو ده. ده زي ديكوريشن كده على الوش، بسيط خالص وسريع كمان، تديني شكل حلو اهو. رايح جاي، يعني انا عملت الاول خطوط رايح، بعد كده رجعت تاني نفس الطريقه كده. شايفه حلوه جدا اهي وسهله قوي. شايفين دلوقتي بقت جاهزه عندنا اهي. هقطع لكم منها عشان تشوفوا قد ايه هي جميله، طريه جدا يا جماعه وهشه وحلوه جدا ما شاء الله، زي الجاتوه بالظبط. لازم تجربوا النوع ده من الكيكات. باكت الكريم كراميل متوفر في السوبر ماركت عادي، ممكن تجيبيه. خليه عندك اول ما تعملي الكيكه دي تمشي على الخطوات وان شاء الله يطلع معاكي مظبوط جدا. شايفين السكينه بتمشي فيها بكل سهوله، طالعه منفوشه وجميله. طلع لكم بقى كده قطعه تشوفوها معايا.
وتشوفوا بقى الصوص بقى اول ما بطلع القطعه كده الصوص بينزل على الكيك، بيبقى دي شكل تحفه قوي. هي طلعت معايا الحمد لله بسهوله. حطها في طبق بقى. اهي يا جماعه شايفين، شفتوا الصوص اول ما طلعت الصوص نزل على الجناب. بصوا هشه جدا اهي وجميله، شايفين طريه قوي وكمان عاليه وحلوه. وطعمها بقى انا مش هقول لكم، انتوا بقى جربوا وتشوفوا بنفسكم. طعمها حلو جدا، وشفتوا شكلها بقى عامل ازاي لما الصوص نزل عليها، لوحه فنيه. اتمنى انكم تجربوها ان شاء الله هتعجبكم. لو عجبكم الفيديو بتاعي النهارده متنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم معايا في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض حاجة حلوة وحاجة حلوة قوي. هنعمل مع بعض الدوناتس، سهل جدا وهقول لكم كل التكات بتاعته ان شاء الله. عندنا كوبايتين وربع دقيق، عليهم رشة ملح، نص كوباية لبن، ربع كوباية زبدة سايحة، رشة فانيليا، بيضة، معلقة خل كبيرة، ومعايا كمان معلقتين سكر كبار. السكر ده عادي حبيبات يعني. دلوقتي بقى هبتدي اضيف المكونات كلها مع بعضها، ولو عايزه تضيفي بس اللبن مع الخميره ماشي مع السكر، لكن انا هضيف كله مع بعضه. احط اللبن واحط عليه الزبده اللي انا مسيحاها ربع كوبايه، وكمان هنضيف البيضه وعليها رشه فانيليا، معلقه الخل الكبيره، وكمان هنضيف الخميره. نسيت اقول لكم دي طبعا معلقه كبيره خميره مع معلقتين سكر. نسيت اقول لكم في المقادير معلقه كبيره خميره. هنقلب كل المكونات دي كده مع بعضها لحد ما تتجانس خالص. نقلبها حلوه جدا. طبعا اللبن دافي والزبده دافيه عشان خاطر الخميره تشتغل بسرعه. نبتدي بقى دلوقتي نحط رشه الملح كده على الدقيق ونقلبها، ونضيف شويه شويه ونبتدي نقلب. على فكره انا ممكن احتاج كمان ربع كوبايه دقيق، انا حطاها جنبي حسب نوع الدقيق اللي معايا. يعني كده الاساس في المكونات كوبايتين وربع دقيق، ممكن احتاج كمان ربع كوبايه. هنشوف دلوقتي. نقلب كويس كده، وبعد كده نحط كميه تانية من الدقيق. نبتدي نقلب. هنا بقى هيبان لو كنا نحتاج دقيق تاني ولا لا. لو لقيتيها كده ملزقه وما لمتش معاكي عجينه هتحطي كمان ربع كوبايه حسب نوع الدقيق. نقلب كويس قوي اهو لحد ما تتجانس وتلم.
دلوقتي لمت اهي يا بنات. انا حطيت كمان ربع كوبايه، يبقى كده كوبايتين ونص دقيق. انتي جربي الاول كوبايتين وربع، وبعد كده ايه لو احتاجت زودي كمان ربع كوبايه. نبتدي ايه نعجن شويه كده مع بعض. هي عجينتها بتبقى طريه خالص كده وملزقه في ايدك عشان تطلع معاكي قوامها حلو، ما بتبقاش ناشفه. شايفه بتبقى القوام ده كده. احط بقى شويه زيت هنا كده عشان نسيبها تخمر وما تلزقش في قاع البوله. شايفه قوامها عامل ازاي. نبتدي بقى نغطيها بستريتش ونسيبها في جو دافي كده. خمرت اهي، حجمها تضاعف، خدت معايا حوالي ساعه الا ربع. نبتدي بقى نخرج الهواء منها كده عشان نعرف نفردها ونتعامل معاها. الدوناتس من الحاجات الحلوه جدا يا جماعه، وطعمها مميز وجميل، لازم تجربوه. طعمه مش شبه اي حاجه تانية يعني، طعمه حلو جدا. نبتدي كده نحاول نكورها كده وننزلها كده على مفرش السيليكون. ده بيساعدك جدا في فرد العجين. اللي مش عنده خلاص اديني رخامه زيت وافردي عادي. احاول بقى دلوقتي بقدر الامكان ان انا افرد كله بسمك واحد. يعني الدايره بتاعت العجين اللي انا هفردها دي، احاول ان كل الاطراف تبقى سمك والنص يبقى نفس السمك برضو، عشان خاطر الدوناتس يطلع كله زي بعضه يعني. افرد كده بالراحه. هوريكم برضو السمك اللي انا لما اوصل له هبتدي اوقف ان انا افرد بقى، عشان خدي بالك لسه هيخمر برضو. فاحنا عايزين نفرد الدوناتس لما نقطعه كده يبقى سمكه حوالي كده سنتي. نحاول كده نساوي كله بقدر الامكان بايدك بقى كده. ظبطي طبعا ايدك بتحس بالعجينه، كله يبقى سمك واحد. هبتدي بقى كده. انا ما عنديش طبعا قطعت الدوناتس، بس هتصرف. جبت كوبايه كده بقها واسع، حطيتها في الدقيق وابتديت اقطع دواير كده. اللي عنده قطعه الدوناتس يقطع بيها، انا مش عندي فاتصرفت يعني. هنحتاج نعمل الدايره الكبيره دي نعملها بالكوبايه، وهوريكم برضو دلوقتي الدايره الصغيره هعملها بايه. احنا ان شاء الله ما بنقفش عند اي حاجه، بنتصرف يعني. تيجي نقطع كده دواير وتحطيها في الدقيق عشان ما تلزقش معاكي وتطلع بسهوله زي ما انت شايفه كده. سهل وبسيط والله يا جماعه، بس امشوا على الخطوات دي والملحوظات دي وان شاء الله يطلع معاكم مظبوط جدا. دلوقتي بقى انا هحتاج اعمل الدايره الصغيره. هجيب غطا ازازه كده برضو احطها في الدقيق وابتدي اعملها في النص بالظبط كده. شايفه شكله خد شكل الدوناتس اهو، ظهر شكله اهو. الكور الصغيره اللي هتطلع دي ممكن تجمعيها وتدخليها في دوناتس تاني، او تحمريها. الولاد بياكلوها اصلا اول ما بتطلع من الطاسه. شايفين اهي كده من النص بالظبط. طبعا لو عندك قطعه الدوناتس هتستغني عن الكوبايه وعن الغطا ده، بس احنا برضو بنمشي ان شاء الله باي حاجه. قطعتهم كلهم اهو. هبتدي اشيل بقى كل زيادات العجين دي، انا مش محتاجاها. هكورها تاني من الاول واعمل نفس اللي انا عملته هنا كده. احط على ورق زبده كده. هقول لكم ليه بعد كده، الخطوه دي مهمه جدا. قطعت ورق زبده كده مربعات، والباقي جمعته هعمله تاني. شايفين كده. دلوقتي خلاص خلصت. هسيبه بقى ايه يخمر ويتضاعف حجمه عشان ابتدي اقليه. خلاص هو كده خلاص خمر اهو. شايفين. نبتدي بقى نقلي اهو يا بنات. ورقه الزبده دي فايدتها ان انا ما اخرجش الهواء اللي في الدوناتس، ولا امسكه ولا يتطبق مني وشكله يبوظ. انا هنزله بالورقه كده. بعد ما ينزل في الزيت هتلاقيها فصلت لوحدها اوتوماتيك. دي اهميه ورق الزبده اللي انا بستخدمه. شايفه اهو ورق زبده مقطعه مربعات. هسيبه في الزيت بالورقه، هو اول ما ينزل هيفصل على طول، ما تقلقوش خالص. دي خطوه مهمه جدا برضو.
عشان تعرفي تتحكمي في الدوناتس اللي في ايدك، عشان العجينه دي هشه ورقيقه جدا واي لمسه بتاثر فيها. تبدا خد اللون اهو. طبعا دي نار متوسطه عشان خاطر ما يتحرقش مني، وده زيت برضو متوسط، وزيت غزير كمان، لازم زيت غزير عشان يتحمر كويس. شايفين نفشه بقى جميل ازاي؟ خد شكل الدوناتس بقى المعتاد اللي احنا متعودين عليه. هقلبه بقى كده على الوش التاني. خلاص هو اللون ده تمام كده، هبتدي اطلعه بقى كده. خلاص كده حلو جدا، شايفين شكله جميل قوي. طلعه على ورق بقى، ورق مطبخ عشان الزيت الزياده. لونه جميل وشكله حلو جدا وطعمه كمان تحفه. هنطلعه بقى كده من الزيت. خلاص اهو، هنسيبه بقى يبرد خالص قبل ما نزوقه. دلوقتي بقى هنزينه. عندي دي نوتيلا بشوكولاته روز مسيحاها، وشوكولاته بيضه، وصوص كراميل، وصوص شوكولاته. نبتدي بقى ايه نزين كده. هنقلبها كده عشان خاطر تاخد كل الصوص كده بالمنظر ده. ده صوص الشوكولاته انا عاملاه في البيت بالكاكاو والخام الاسباني، هبقى اوريكم برده انا عملته ازاي ان شاء الله. ونعمل واحده كمان بالشوكولاته البيضاء سايحاها على حمام مائي. انا حاطه كله وهي في اطباق استانلس لو تلاحظوا، عشان خاطر يحتفظ معايا بالحراره يعني، اللي انا مسيحاهم في حمام مائي. وادي واحده صوص الكراميل برضو انا عاملاه في البيت، طعمه حلو جدا صوص الكراميل. لو ما عندكيش ممكن شوكولاته بيضاء وشوكولاته غامقه وخلاص، مش لازم الوان كتير يعني، هو اصلا طعمه لوحده تحفه. نعمل واحده بقى شوكولاته بينك. انا حاطه على الشوكولاته دي شوكولاته بيضاء، حاطه عليها الوان جل بينك كده ادتني اللون ده. نعمل واحده بقى كمان بايه، بالنوتيلا. وعشاق النوتيلا طبعا دي اجمل حاجه. واو تحفه. تبتدي بقى تنزلي في كل الصوصات دي كده واحده واحده كده لحد ما تخلصي كل الكميه اللي عندك. الشوكولاته البيضاء كمان تبقى شكلها حلو قوي. شايفين جميله جدا. خلصنا خلاص كل الكميه اهي. حطينا شويه كريسبي من فوق وسبرينكلز، وعملت خطوط كده بالشوكولاته برضو. شكلهم بقى تحفه جدا والله يا جماعه، وطعم حلو قوي. تحسي ان الطعم بتاع الدوناتس ده مش شبه اي حاجه خالص، لازم تجربوه بنفسكم. طلعنا من كوبايتين ونص دي الكميه دي. الحاجات الصغننه دي بقى ما قعدتش، اتاكلت على طول. بصوا بقى افتح لكم واحده. بصوا جميل ازاي من جوه مستوي اهو، وهش كده، وطعمه بقى لازم تجربوه، مش قادره اقول لكم طعمه حلو قد ايه. شايفين عامل ازاي؟ حلو قوي. وبالهنا والشفا. واتمنى يا رب تكون الوصفه عجبتكم النهارده وتجربوها. واللي اول مره يشوفني ما ينساش يعمل لي لايك وشير وسبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.